الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، صدق الله العظيم. وروى مسلم في صحيحه من حديث جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وقد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله وسنة نبيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوتي وأحبتي في الله، إن من الغبطة والسرور لي بأن أتيحت لي الفرصة الذهبية لإلقاء كلمات وجيزة أمام ساداتكم في هذه الحفلة الميمونة حول موضوع التمسك بالكتاب والسنة. إن التمسك بالقرآن عصمة للعبد من الضلالة وهداية له. وروى الترمذي بسند حسن صحيح عن العرباض بن سارية قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بعد صلاة الغداة موعظة بليغة ظرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقال رجل: إن هذه موعظة مودع، فماذا تعهد إلينا يا رسول الله؟ قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن عبد حبشي فإنه من يعش منكم يرى اختلافا كثيرا، وإياكم ومحدثات الأمور فإنها ضلالة، فمن أدرك ذلك منكم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. فهذه الوصية تحمل أهمية بالغة ومكانة كبيرة، فإنه لا يمكن التقدم والازدهار لهذه الأمة المنتشرة إلا بالكتاب والسنة. وإذا أمعنا النظر في مشكلاتنا في العصر الراهن فوجدنا أن عظمها ناتج من انحرافنا عن القرآن والسنة. ولقد حفظ الله تعالى لهذه الأمة دستورا شاملا ووعد ببقائه واستمراره إلى يوم القيامة، وأمرها باتباعه بوجه متكامل. لكن مشكلة المسلمين اليوم أنهم بدلا من أن يتمسكوا بالدستور القرآني يتوجهون إلى دساتير الضلال وقواعد الفساد. فيا أحبائي، يقوم الدين الإسلامي على ركيزتين ودعامتين أساسيتين، هما القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فالقرآن والسنة هما دستور هذه الأمة، وفيهما سبيل عزتها في الدنيا، وفي التمسك بهما تكون نجاة الأمة وحسن عاقبتها في الدنيا والآخرة. وقد أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بالتمسك بكتاب الله وسنة نبيه، وبين أن في التمسك بهما حماية للأمة من الضلال والانحراف. فمن أراد النجاة من الفتن الظاهرة والباطنة فليستمسك بكتاب الله عز وجل، وليعلم أن الله تعالى جعل القرآن نورا وشفاء وهدى ورحمة لمن استهدى به. لقد أجاد الشاعر العربي إذ قال: ومن يكن الوحي المطهر علمه فلا ريب في توفيقه واهتدائه، وما يستوي تال الحديث ومن تلا زخارف من أهوائه وهذائه، وكن راغبا في الوحي لا عنه راغبا، كخابط ليل تائه في دجائه. ساداتي الأعزة، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى:
فعلى كل مؤمن أن لا يتكلم في شيء من الدين إلا تبعا لما جاء به الرسول عليه الصلاة والسلام، ولا يتقدم بين يديه، بل ينظر ما قال فيكون قوله تبعا لقوله وعمله تبعا لأمره. فهكذا كان الصحابة ومن سلك سبيلهم من التابعين لهم بإحسان وأئمة المسلمين. فلهذا لم يكن أحد منهم يعارض النصوص بمعقوله ولا يؤسس دينا غير ما جاء به الرسول عليه الصلاة والسلام. وإذا أراد معرفة شيء من الدين والكلام فيه نظر فيما قاله الله والرسول، فمنه يتعلم وبه يتكلم، وفيه ينظر ويتفكر، وبه يستنير، فهذا أصل أهل السنة. ويقول الإمام مالك: لا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها، وما صلح به أولها كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فيا أحبائي، ما هي فوائد الاعتصام بالكتاب والسنة؟ أن الاعتصام بالكتاب والسنة عصمة للوقوع من الشهوات في المحرمة، وفي الاعتصام بالكتاب والسنة عزة للأمة وقوة لها. والاعتصام بالكتاب والسنة يكشف حيل الشيطان، والاعتصام بالكتاب والسنة يثمر اطمئنان القلب وراحة النفس، والاعتصام بالكتاب والسنة عصمة من الوقوع في البدع ومحدثات الأمور. ولله در القائل: اقبل حديث محمد ودع الورى، اقبل حديث محمد ودع الورى، وتجنبا من مفسد طعان. فيا رب اجعلنا مستمسكين بكتابك وسنة نبيك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.